لاول مرة تشوف هذه القناه، ما تنسونيش بواحد الاشتراك، بواحد like وواحد ال partage باش تكبر العائلة ديالنا. شكرا لكم فضلا وليس امرا. ما تفرخين لا يفرخان، لاباس دانا نصحت، لاباس اتمنى كلشي بخير وعلى خير. السلام عليكم البنات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى هاد رمضان يدخل عليكم بالصحة والسلامة يا ربي. اليوم نهار جديد كيف تتشوفوا، كما العادة ديما الجوطيه الجوطيه الجوطيه. البنات كيف تتشوفوا، الكاميرا تدير 8 اورو 99، والكاسرونات عطا الله الماعن والكاسرونه هذه تدير 5 اورو باقي جديدة البنات. شوفوا هذه تدير 5 اورو حتى هي. المهم هاد ال magasin كاينه في كل مغا البنات. ها واحد الصينية شحال زوينة يا البنات، زوينة زوينة زوينه، عجباتني. وشوفوا هادو حتى هما فيهم ثلاثة يا البنات، ما عرفت واش تيبان الثمينة ولا لا. شوفوا البنات، شوفوا على الصينية حتى هادي زوينة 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 بزاف. المهم هنايا كاينه بنت اختي اللي تتصورني، جات عندي دوزات معايا شي ايامات زوينة معاها. كيف تتعرفوا ملي تكون معنا العائلات يكونوا الاجواء غزالين بزاف بزاف بزاف. والمهم كيف تتشوفوا هنايا، تتشوفوا الاثمنه يا البنات، حيت انا الفيديو فاش تيدوز دغيا ما تنقدش نشوف الاثمنه. هذه تدير 6 اورو، 5 اورو 99. هذه ديال la vapeur البنات ديال الخضرة. وهذه العجانه يا البنات تدير 15 اورو 99، حتى هذيك ديال العجانه حتى هي. وهذه تديروا بها ياغورت. وهنا الفران البنات باقي جديد البنات، 99 اورو، يعني تقريبا 100 اورو كيف تتشوفوا. المهم الفران ديال الضو. وهنا كاينه الماكينة الصابون البنات كيف تتشوفوها تدير 199. وهنا الفران الصغير ديال الضو البنات تيدير 70 اورو. شوفوا البنات الطحانه 15 اورو. ديما تنقول للبنات راه حتى الدراري تتفرجوا فيا. وهنا وهذاك الميزان، وهذه اللي تتسخن الدار ولا الدوش. هذا الماكينة ديال القهوة تدير 5 اورو 99. شوفوا البنات الثلاجة كبيرة يا البنات ديال جوج بيبان، يعني كبيرة كبيرة ماشي moyenne، تدير 135 اورو. وهذا البيكالا ديال الدار باش ديروا الرياضة. ال magasin البنات كبيرة بزاف بزاف بزاف، ما نقدش نصور لكم كلشي. تدير 130 اورو هذيك ديال بيكالا ديال الدار. شوفوا البنات les bicyclettes ديال الدراري الصغار كاينه 15 اورو، 20 اورو، 30 اورو. المهم كاين الاثمنه، ولكن انا شفتهم الاثمنه ولكن راه ما بينتهمش لكم. شوفوا البنات هاد la poussette هادي شحال زوينة، باقي جديدة. المهم occasion هي، ها نتوما وتديروا ليها هكا كيف تتشوفوا، تبارك الله غزاله هاد la poussette. تدير شحال؟ 90 اورو اللي تدير. المهم تديروها في جوج جوايه من تيكون ال bébé صغير تيشوف فيكم ولا لديك الجهة. وهذه فين تديروه باش ينعس لكم يسكت، ولا تكون في الكوزينة ولا شي حاجة. المهم راكم عارفين تدير شحال؟ 60 اورو مع عالية. وهذيك فين تيجلس ماشي ياكل 15 اورو. المهم سمحوا لي الا ما بانش ليا شي ثمن ولا شي حاجة قلتو لكم بالغلط، راه ماشي بالقصد ديالي. المهم ما تيبانوش ليا مزيان البنات مع الاشعة ديال التليفون، ما تيبانش ليا، مع تندير لكم غير المونتاج حيت كاينه الموسيقى في هذا ال magasin. شوف الماريوات، عطا الله المعن هنا البنات. كما قلت لكم البنات راه غادي ديروا غير السمية ديال المحل، غادي نكتبها لكم وراها في كل ما غادي ديروها يجيبكم GPS حتى لهنايا. ها نتوما، وخصوصا الا قلتوا لي جيت من طرف كلتو مغربية في فرنسا، راه غادي يدير معكم الاثمنه حيت قالها ليا، حيت ديما تيشوفني تنجي نصور. شوفوا البنات ناموسيه قداش تبارك الله. وهادو ديال الدراري الصغار حتى هادي ديال العود. ها نتوما شحال تدير؟ 89 اورو واقيلا الا عقلت، 89 اورو. هنا غير الناموسيات ديال الدراري الصغار كيف تتشوفوا. وهنا المطله راه جدادين البنات، تيشدوهم وتيدوروهم وفاش تطلقهم تيتنفخوا. ها نتوما البنات. هذا ال fauteuil البنات 89 اورو. هانتوما يعني كاينه واحد الناموسيه صغيرة ديال الدراري الصغار البنات، راه فايته صورتها معكم، ما تباعتش، باقي كاينه هنايا. هانتوما شوفوا الماريوات والطابلات البنات، راه رخاصين البنات. هانتوما ديما مدخل الجديد، تيجيبوا من اليوم الجديد البنات هنا في هذا ال magasin. المهم لاول مرة تشوف هذا الفيديو ما تنسونيش بواحد الاشتراك وبالجرس باش يوصلكم ديما الجديد البنات، وما تنسونيش بواحد ال like وبواحد ال partage فضلا وليس امرا، وخليوا لي الكومونتيرات راه تفرحوني بالكلمات الزوينين، و bien sûr حتى الكلمات الخايبين علاش لا. شكرا لكم. المهم كيف تشوفوا راه كلشي قدام عينيكم وتتشوفوا الاثمنه. شوفوا البنات هادو ب 15 اورو، كلشي هذاك ال service ب 15 اورو. ها انتم ها الغوج ها الحمر. ها انتم يا البنات داكشي عندهم زوين البنات والله. شتي الماعن، انا تنحماق على الماعن البنات، غير ما عنديش البلاصة فين نبقى نشري نحط. الا شفتو عندي في التحت حتى هو عامر بالماعن، تنضل نشرو في الاخر كاع ما تنستعملهم. ها انتم كلشي تتشوفوا البنات قدام عينكم تيبان لكم الاثمنه، وتنحاول باش نجيب لكم الاثمنه. ها انتم 8 اورو يا البنات كلشي هادو، تصوروا 8 اورو عباد الله، الرخا صافي. هادو ديال الملحة، ديال la farine، ديال الدقيق. شوف هادي شحال زوينة البنات، ولكن تهرست كيف تتشوفوا. ها الماعن البنات، طبيصلات، داكشي غزال عندهم البنات. bien sûr كل واحد الذوق ديالو. ها هما الطبيصلات شحال زويونين، كاين ما عرفت كاعش الثمن ديالهم، ما تيبانش ليا، ما عرفتش واش يبان لكم نتوما ولا لا. ها نتوما المهم غادية بشوية بشوية، بدقة بدقة معاكم. راه وليتو تعرفوا ال magasin ديال الجوطيه في كولمار دابا. ها نتوما شحال داكشي غزال، ها نتوما الالوان. وهنا كاين les boîtes ديال الحديد البنات كيف تتشوفوا. ها نتوما اللي ما شراش يتنزه بحالي بحالكم البنات، راه ما شريت والو، غير هضرت معكم في ال magasin وصافي. يلا البنات ما تنساونيش بواحد ال like وبواحد ال partage فضلا وليس امرا، راني تنذكركم حيت تنساون ليا like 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 البنات، تنساوه بزاف بزاف. راه الا درتو like ولا commentaire ولا المشاهدة ولا سميتو راه فابور البنات، مخلصين الويفي مخلصين الويفي، حنا غير تشجعونا باش نبقى نجيبو لكم الجديد. المهم انا تنحاول نجيب لكم الجديد رغم الظروف ديالي ما تتسمحش لي، ولكن والله العظيم تندير معكم جهدي البنات. داكشي علاش خاصكم تشجعوني تشجعوني تشجعوني. ها انتم تواصلوا البنات، 6 اورو لل service، كاين les tasses 1,50 euro، 4 اورو، يعني عطا الله الماعن غير اللي ما بغاش يشري وصافي. ها انتم تواصلوا البنات، ال service كامل عباد الله ب5 اورو. يا انتم تتشوفوا عندهم داكشي زوين بصراحة تقال، واخا حتى الجوطيه راه تزادت في الاثمنه، يعني كلشي تزاد ماشي غير الجوطيه، كلشي تزاد، راكم تتشوفوا كامل قدام عينيكم. يعني الحمد لله على كل شيء، هادشي اللي غادي نقول لكم، الله يخلي لنا صحيحتنا وصافي. المهم ها هي الماكينة العجانه اللي شريتها البنات ولا ديال الحلوة، كيف تتشوفوا ديك النهار وريتها لكم في الفيديو ب 30 اورو، كيف تتشوفوا غزاله عجباتني وفي اللون الكحل. وكنت بغيت نشري هذا ديال القهوة ولكن قلت بلاش عندي. ها انتم يا البنات، ها كاين l'ordinateur، كاين هذاك ديال ال clavier، هذه ديال البحر ملي تنزلوا للبحر، كاين البيفان ب15 اورو. ها انتم يلا البنات نخليكم، ما تنسونيش بواحد ال like وبواحد ال partage فضلا وليس امرا. حتى المرة القادمة ان شاء الله فيديو جديد.